مساء الخير. يومي كان كويس؟ ياه لسه فاكر تسأل؟ هو انا مش مراتك اللي المفروض تتصل كل شويه تطمن عليها وانت عارف ان انا مش قادر امشي؟ طيب معلش بشتغل من الصبح، اقعدي واحكي لي. مش هحكي يا عمر. طب اشربي معايا بيراية. بطلت اشرب. مش هتعرفي. هو انت لا منك ولا كفايه شرك؟ هو انت ايه يا اخي؟ ده بدل ما تشجعني، بدل ما تحسسني ان انت معانا في اي حاجه في الحياه. هو في ايه؟ انت عايزه مني ايه؟ طيب خلاص مبروك عليك انك بطلتي. مالك بتعصب قوي كده؟ عشان بحاول اشتغل وانت مصممه ان احنا نتخانق. برافو عليك. انا بكلمك دلوقتي، انا اهم من الشغل. انت عايزه مني ايه بالظبط؟ ها؟ مش قلت لي اشتغل؟ اديني بتنيل وبشتغل، عايزه مني ايه؟ مش عايزه حاجه، مش عايزه حاجه يا عمر. لينا انت ما بتزعيش من نفسك يا ماما؟ انت بقيتي كئيبه جدا ومقفوره. مقفوره؟ مقفوره ازاي يعني؟ مقفوره قوي حبيبتي. انت بقيتي ست صعبه جدا، انا مش عارف ليه. وبقيتي تكبري كل حاجه. اختك امبارح خدت جلسه كهرباء وخرجتيها من المستشفى عادي، مفيش اي مشاكل، وبقت معاكي وكويسه الحمد لله. لازمته ايه بقى كلام هنعيش ونموت والرزق والبلا بلا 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 ده بتاعك؟ لازمته ايه؟ ليه بقيتي حساسه بزياده وبتتنرفزي عليا انا؟ وبتوعي وتبهدلينا وكل ده على مفيش. عندك مشاكل؟ كل الناس عندها مشاكل، كل الناس عندها مشاكل، بس ما حدش شايل الدنيا على نفسه كده. وبعدين بتعيطي وبتضحكي وانا مش عارف انت بتعيطي ولا بتضحكي ليه. انا مطلوب مني ان انا اسمع الكلام واسكت وانفذ وبس. كفايه نكد وافوره. انا مجنونه يا عمر. لا ما انا مجنونه، ما تسيبني يا اخي. تاني تاني نفس الاسطوانه. انت مش عايزه تسمعي حد يغلطك. وبعدين هو انت اللي عارف انك حامل ازاي؟ هو انت اصلا حامل؟ ردي عليا. مش عايزه ارد، مش عايزه اتكلم.